بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله في هاد الدرس هذا غادي نديرو تتمة ديال التيار الكهربائي المستمر le courant électrique continu suite. Alors dans cette leçon, Inch'Allah, on va voir la tension électrique continue. La tension. Expérience. La mise en évidence de la tension électrique. إلا بغينا نفهمو أشنا هو التوتر الكهربائي غادي نديرو واحد جوج ديال التجارب باستعمال مصباح. هذا المصباح نجد أنه كتب عليه 12 فولت وباستعمال مولدين، واحد المولد فيه 4.5 فولت وواحد آخر فيه 12 فولت. إذا في الصورة واحدة هنا كيبان لكم بأن استعملنا المصباح مع واحد عمود ديال 4.5 فولت ومولد ديال 12 فولت. الوغ كيس كون اوبسيرف، اذا نركزوا على المصباح في الحاله الاولى ثم المصباح في الحاله الثانيه. اذا في كلتا الحالتين يضيء المصباح، لكن l'éclat de la lampe dans le premier cas est très faible. Par contre dans le deuxième cas l'éclat est très bien, ou bien l'éclat est fort. 2. Interprétation et conclusion. L'éclat des lampes est différent parce que l'intensité du courant produite par le générateur de 12 volts est supérieure à celle produite par le générateur de 4,5. هنا بغينا نديرو تفسير وخلاصة للتجربة السابقة. إذا قلنا بأن إضاءة المصباحين فهي مختلفة. علاش؟ شنو هو السبب؟ parce que l'intensité du courant produite par le générateur de 12 volts، يعني التيار الذي ينتجه المولد اللي فيه 12 فولت، يعني في الحالة الثانية أكبر من شدة التيار التي يولدها المولد الأول اللي فيه 4.5 فولت. إذا ماذا تمثل هاتين القيمتين 12 فولت et 4,5 volts؟ Alors 12 volts et 4,5 volts représentent la tension électrique au bord des générateurs، كتمثل التوتر الكهربائي بين مربطي المولدين. Alors comme conclusion، c'est quoi la tension électrique؟ La tension électrique est une grandeur physique mesurable، يعني واحد المقدار فيزيائي اللي هو قابل للقياس. Alors son symbole est U، son unité est le volt et se mesure à l'aide du voltmètre. Alors le voltmètre se monte ou bien se branche en parallèle dans un circuit électrique. إذا التوتر الكهربائي هو عبارة عن مقدار فيزيائي، وكل مقدار فيزيائي كما قلنا راه كيتميز بثلاثة ديال المسائل. كاين الرمز اللي هو U، الوحدة اللي هي الفولت، ثم جهاز القياس اللي هو الفولتمتر، والفولتمتر يركب على التوازي. 3. Mesure de la tension. قياس التوتر الكهربائي. Pour mesurer la tension électrique au bord d'un générateur, on utilise le voltmètre. Son symbole normalisé est V plus ou moins. Le voltmètre est un dipôle polarisé qui se branche toujours en parallèle. Alors, on peut distinguer deux types de voltmètres: analogique avec aiguille et numérique. إذا التوتر الكهربائي يقاس بواسطة جهاز الفولتمتر، وهذا الجهاز فهو يركب على التوازي، وهو عبارة عن ثنائي قطب مستقطب، أي أن له مربط موجب ومربط سالب، وبالتالي يجب أن نربط مربطه الموجب مع القطب الموجب للمولد ومربط السالب مع القطب السالب للمولد. Example، يعني أمثلة لقياس ولكيفية قياس التوتر الكهربائي. لهنا غادي نشوفوا جوج ديال الأمثلة، يعني باستعمال فولتمتر ذو إبرة يعني أنالوجيك و فولتمتر نيميريك. إذا هنا تجدر الإشارة أن قياس التوتر، إذا بغينا نقيس التوتر بالنسبة للمولد فيمكن أن نقوم بعملية القياس دون أن نركب المولد في الدائرة الكهربائية. Alors pour une pile on peut mesurer la tension entre ses bornes même si elle n'est pas branchée dans un circuit. c'est-à-dire كما كتلاحظوا هنا في هذه الصورة عندنا المولد مباشرة، العمود مباشرة زينا مع الفولتمتر وعطانا على الشاشة الرقمية 4.3 فولت، يعني هنا ما نحتاجوش نركبوه في الدائرة الكهربائية، ولكن هذا الأمر هذا خاص بالمولد. أما مثلا إذا بغينا نقيسو التوتر بين مربطي المصباح فلا بد أن يركب في الدائرة الكهربائية، وهو اللي غادي نشوفوه في الحالة الموالية. Pour un récepteur، مثلا بالنسبة للمصباح مثلا مركب في الدائرة الكهربائية. Pour un récepteur, pour mesurer la tension entre ses bornes, il faut le brancher dans un circuit avec un générateur.
إذا التوتر بين مربطي مصباح فهو يكون منعدم إذا لم يكن هذا المصباح مركبا في الدارة. أما إذا كان المصباح مركبا في الدارة والدارة مغلقة فإن التوتر يكون غير منعدم كما تلاحظون في هذه الصورة هذه. فالفولتمتر الرقمي يشير إلى القيمة 4 فولت. دائما غادي نبقاو مع قياس التوتر بين مربطي مستقبل، لكن في هذه الحالة هذه باستعمال فولتمتر ذو إبرة. ففي تبيانة كنلاحظوا يعني طريقة ربط ولا طريقة تركيب الفولتمتر، يعني في تبيانة كما كتلاحظوا فالفولتمتر مركب على التوازي مع المصباح، وعلى جانبه عندنا الشاشة ديال الفولتمتر. كما كتلاحظوا فالإبرة انحرفت عن الصفر وتوقفت تقريبا عند التدريجة عندنا 10 20 30 عند التدريجة 40. في هذه الحالة هذه لقياس ولا لحساب قيمة التوتر كنستعملوا علاقة رياضية، وهي U التوتر يساوي L مضروبة في C مقسوم على N. L هي يعني التدريجة التي تشير إليها الإبرة وهي 40 مضروبة في C يعني قيمة العيار هنا محددة في 10 فولت مقسومة على N هو العدد الإجمالي للتدريجات اللي هو 100. دونك 40 مضروبة في 10 مقسومة على 100 كتعطينا 400 على 100 كتعطينا 4 volts. Et merci pour votre attention. À la prochaine fois, Inch'Allah, avec une autre leçon.